Moi je descends. السلام ورحمة الله. قلت لك؟ Je descends. صولي les unités. ما عندكمش unité الله يستركم تعيشوا urgent. ها؟ unité برك. ما عنديش العزيز لا. جيزي. ولاش؟ ها؟ ما عنديش بيبي ما عنديش. عندك شكون؟ ما عندي اسمح لي. الو واش كمال؟ كيفاه؟ قال لك يديها c'est bon. مليحة مليحة سومه شابه والله غير شابه. هيا خلاص خلاص قول له يستنى دوك نجي دوك نجي ماشي مشكل. اصبر اصبر معايا زوج دوك نهبطهم ونجي. هيا خلاص استناني تما. الخوا خوتي. ايه خو. طونوبيل برك تباعت. واش من طونوبيل؟ هادي. ايه ومن بعد خو. السيد دوكا ويستنى. اها. باش يشوفها. وحنايا؟ ها؟ وحنا كيفاش؟ واش راح ندير لك انا؟ هبط ولا هبط؟ كيفاش هبط؟ ويستنى فيا خويا وش بيه؟ كيفاش شغل هبط ولا شغل تهضر معنا شغل كيفاش هبط ولا؟ عاود الدار يا خو. بيبي ويستنى السيد راح نبيع الطوموبيل خويا خلاص واش راح ندير ب 5000 فرنك تاعك يا خو حبط يا خو يا خو حبط راح تحبط يا خو. السيد تباع الطوموبيل خلاص خوتكم قلعوا قلعوا حبيتوش تقلعوا تروحوا معايا. حبيتوش تقلعوا معايا. الطوموبيل تباعت صاحبي. خلاص يا خلاص ماشي مشكل نروح معاك. نروح معاك روح معاك من الكرايه. جاتو كرسه ويكون في روحه يا خو. ماشي مشكل. جاتو كرسه ويكون في روحه. يا واسمك؟ معليش راح يا اخو نروح معاك انا دوك تحبس ال barrage الاول ال commissariat الاولى نقول لهم دورني عاود هبطني في المستريح. كيفاش نهضر مع commissariat؟ نهضر مع commissariat هبطني ماشي من حقك ديرها هاد العفسة تاع تركب client تعاود تدورو بلا ما تسقسيه direct وتجي رايح. بصح طوموبيل تباع. تهضر معايا بهاد la façon 5000 فرنك تاعك من عندي ما ندير بها. هادو ما كاع نقولهم لهم بالكبل اوت بالكبل اوت. واش راح ندير 5000 فرنك تاعك؟ جاتني occasion راطيها انا. طوموبيل تباعت. الله يبارك ما نهبطش. هذه تاع 5000 فرنك تاعك ما دير لي والو. واش دير لي 5000؟ ما تخدمش taxieur مالا نعم ربي ما تهضرش عليها انت ما تخدمش. طلع غير الزواوله معايا انا من اللي تبعت الطاكسي هذه ما ربحتش انا وما طلعش عليا الربح. انا انت طبيب واش تهضر؟ تقول نطلع غير الزواوله. غير الزواوله لو كان اللي يطلعوا غير الاغنياء معايا ساعة ساعة واحد. الزواني في راسك. كيفاه؟ لا لا نحتاج دراهم انا دراهم انا. انا نشوف بكم دراهم. عليك بك بالدراهم تاعك. شوفكم دراهم انا قدامي ما نشوفكم زواوله. هيا تقدروا تهبطوا هنايا. انا باتش انا حتى نوصل commissariat ولا نوصل مش commissariat. مانيش هابط انا مانيش هابط حتى نوصل commissariat ولا بار. جاتو كرسه يا خو. على بالي على بالي على بالي. جاتو كرسه ما كاين طوموبيل ni والو. هبطوا لنا خوتي الله يستركم بالتي هي احسن. انا هبطش انا اخو. هبط خويا الله يسترك بالتي هي احسن. ما تمسنيش انا شو كلش كلش وما تمسنيش. كلش كلش هبط. ما تمسنيش. انا نهضر معاك بالتي هي احسن. علاش ما تمسنيش؟ خويا ما تلعبش بيدك. هبطش. ما تمسنيش ما نهبطش. ما تلعبش بيدك ها. ما تمسنيش. بطوني يا. بارك الله فيك. ما تحبسليش انا وتعاود تدور انت يا شغلك انا تكبش معاك هيا اهبط. خويا طوموبيل تباعت. الله يبارك خويا حطني عاود اروح بها طوموبيل. اسمع قال تاع طوموبيل تباعت هذا احكيه لواحد اخر. نفتح لك الطوموبيل من تما باش تهبط. نعم علاش خويا؟ صديقي الله يسلمك. ما تلعبش بيدك. يدك ما تجيش تلعب بيدك. يدك ما ترفدهاش ما ترفدهاش يدك اهضر ما ترفدش يدك. ايه اهبط. ما نهبطش. الطوموبيل تاعي. ما نهبطش اروح commissariat نهبط. اروح حطني في commissariat قول لهم ما حبش يهبطني بالكروس. اروح commissariat قول لهم ما حبش يهبط. تندم. ايه راح. نندم، انا حاب نندم، انا نحب نموت عندها. يمك ما تدينيش. حط لي في commissariat والله الماني هذا. شوف معايا نسيت الجيجي. هاي حبيبي بينا وصلينا عليه. ايوه ربي يحفظك، اللهم انت آمين. vrai وليد فاميليا. الله يحفظك. شوف عباك حاجة اللي عجبتني فيك الصبر اللي راك صابرو. كي نطيحوا معنا عباد قسم بالله يضرب. ومن هذا المنبر يعني راكم تشوفوا ناس كي طيح في ناس كيما هكذا ولا الفاميليا تلقاه يوسع toujours خاطرو. Normal تمشي بالقانون، même هذه قلت لي نروحوا لل commissariat ونديروا، ما حبيش زعما malgré راني درت لك. انا شغل ما يا خويا بارك الله فيك يا اخي. شوف نتمنى برك الشبيبة هذه كيما يقولوا ما تسبقش للعوم. هاو يفطروا بابا ويما وشعب الجزائر. صحتهم وصحة رمضانهم ان شاء الله. وما تزعفوش علينا. وما تزعفوش علينا. بارك الله فيك صديقي، بارك الله يحفظك.